اهلا وسهلا ومرحبا بكم. في هذا الفيديو هذا غادي نشرحوا كيفاش نقوموا واحد العمليه ديال الفاكتوراسيون. بغيت ندوز لي فاكتور ديال شي كليون ديال شي زبون ديالي بغا الفاتوره ديالو، كيفاش نقوم بهذه العمليه في نظام الABS. يعني الطريقه اللي غادي نمروا بها دابا طريقه سهله ماشي معقده. كنكليكي على فاكتوراسيون وكتفتح لي النافذه ديال الفاكتوراسيون وفيها هاد المعلومات هادو اللي هي لوبيراسيون فاكتوراسيون، دات فاكتوراسيون، اجون كندوز هاد الفاتوره، لو كليون الزبون دائما كنعيط ليه هو الاول، كنتلابيل الكليون هو الاول. النيميرو ديال الفاكتوراسيون اوتوماتيك. عندي هنا شارجي لي بي ال دو كليون، يعني لي بي ال اللي مازال ما دايزينش في لافاكتور ديال هاد في الكونت ديال هاد الكليون هذا. رونبليغ لي بي ال افاكتوري، كنخوي هاد لي بي ال هادو في لافاكتور وكنفاليدي وكنامبريمي. والطريقه اللي كيفاش يمكننا نمروا بها عبر هاد المراحل واللي هي كالتالي. اذا المراحل اللي خصني نتبع باش نغيريزي اون فاكتور ديال ان كليون، اول مرحله كنتبع هي الكليون. كنكليكي على هاد البوطون هذا، يعني كندير لابيل ديال داك الكليون اللي هو ديجا عنده لي بي ال، يعني اللي عنده لي بون ليفريزون. ميمكنليش ندوز فاكتوره و لان كليون هو ما عندوش لي بون ليفريزون، يعني خصو يدوز بالفونت عاد يمكن ليا ندوز لا فاكتور. اذا المرحله الاولى اللي هي ديال الكليون، دوبل كليك على الكليون. المرحله الثانيه اللي هي كنشارجي لي بي ال، كيعمر لي البي ال. انا هاد الكليون هذا عنده دو بي ال. المرحله الثالثه كندير رومبلير لي بي ال. مثلا باغ اكزومبل بغيت انا ندوز لو غير ان سول بون ليفريزون فهاد الفاكتور، كنسيليكسيوني البي ال وكندير لو سوب بالكلافي كنمسحو. والمرحله الثالثه اللي هي كنفاليدي. اذا غادي نوليو نعاودو المرحله الاولى يعني اللي هي كنعيط للكليون. المرحله الثانيه يعني كنشارجي لي بي ال ديال هاد الكليون هذا، كيعمر لي بي ال اللي ما دايزينش في الفاكتور، اللي دايزين في الفاكتور ما كيعمروش عندي انايا، ما كتفلتروش. المرحله الثالثه كنخوي هاد لي بي ال ولا دوبل كليك باش الا بغيت كاين هاد الحاله هادي وكاين هاد الحاله هادي. باغ اكزومبل في هاد الحاله هادي نسيليكسيونيها بيان. في هاد الحاله هادي بغيت انا غير هاد البون ليفريزون هو اللي يدوز لي في لافاكتور، يعني الفاكتور الى هاد الكليون هذا الى ولا النيميرو د لافاكتور هي هادي. يمكن لك تبدلها باغ اكزومبل وليني في هاد لوردر هذا. مثلا وصلت انا ل 200 في لي فاكتور، يمكن لك تبدلها. سينو الا كنتي غادي تبدا خليه في الان كيعطيك في هاد السنه هادي اوتوماتيك. من بعد كيف قلنا يعني شارجينا لي بي ال ديال الكليان، درنا الغومبليساج ديال لي بون ليفريزون في لا فاكتور، عطانا المونطون اور تاكس، عطانا تي تي سي. الا كانت لا تي في انكلو في لي زارتيكل راه كتحسب اوتوماتيك. اذا من بعد ثلاثه ندوزو للمرحله الرابعه اللي هي نفاليدي، يعني نسجل هاد لا فاكتور هادي. كما كنشوفو في النيميرو د فاكتور راه ولا عطاني 2001، غادي يبقى حتى راه انكريمونتي اوتوماتيك، ما تغيرش لا دوزيام فوا ولا لا تروزيام فوا. من بعد المرحله الرابعه عندنا المرحله الخامسه، كنكليكي على ايميل باش يخرج لي لونتيت والبي د باج. ادمين ما كيخرجش فيها لونتيت والبي د باج، وكندير امبريمي. كما كنشوفو لا فاكتور ديالنا اللي هي الشكل التالي، يعني نيميرو البي ال. يمكن يكون هنا بي ال واحد اخر وبي ال واحد اخر وبي ال واحد اخر، يمكن دير تاخد بليزيور بي ال هاد لا فاكتور هادي ان سول فاكتور. وبطبيعة الحال يمكن لي نطبعها ولا نكسبورتيها باش نصيفطها بار ايميل. اذا غادي نخرج من الفاكتوراسيون وغادي نرجع لهنايا. يمكن لي باغ اكزومبل عاوتاني ندوزلو لا دوزيام فاكتور. كنفلتري كيف ما كنشوفو. اذا لا فينيتر ديال الفاكتوراسيون منين درت شارجي لي بي ال دو كليون عطاتني ان سول بي ال. علاش؟ لان البون الاول داز في لافاكتور، يعني ما تعطينيش ندورلو لا دوزيام فوا بقيت فاكتورا بليزيور فوا. اذا من بعد عطاني هاد البي ال هذا دوزيام بي ال، بغيت نفاكتوريه رونبليغ لي بي ال افاكتوري وكان فاليدي وكندير ايميل وكان امبريمي اللي كيعطيني لا دوزيام فاكتور. بقات لي المرحله الثانيه ما شرحتهاش في هاد فينيتر الفاكتوراسيون. هنايا راه كيعطيني فاكتور نون بي ال نون فاكتوري، يعني كاع داك لي بي ال اللي ما كي سون با فاكتوري كيعطيهم لك. انا من بعد باش
باش تفيلتري داك الكليون وتنزل داك لي بي ال تسد له الحساب ديالو او لا دير له لا فاكتور ديالو. دابا عندنا المرحله الثانيه ولا هي كيفاش نموديفي هاد لي فاكتور هادو. باش نموديفي كنمشي نكليكي على ليست فاكتور، كنكليكي على ليست فاكتور كيعطيني هاد لافونيتر هادي. اول شيء كندير كنمشي نقلب على داك الكليون نجم تاع لي فاكتور اللي عنده باغ اكزومبل كنقول له عطيني هاد الكليون هذا اونطر هاد لا دات وهاد لا دات لي فاكتور ديالو اللي دوز. يقول لك فوالا عندك دو فاكتور، هاد الكليون هذا عنده دو فاكتور. الوغ باش نولي نطبع داك لا فاكتور، باش نولي ندير لامبريسيون ديال داك لا فاكتور، كنطابي لو نيميرو ولا لو ريفيرونس ديال لا فاكتور. ابخي كنسيليكسيوني كنكليكي على ايميل وكنامبريمي باش نولي نطبع لا فاكتور. الا بغيت نموديفيها باغ اكزومبل كندير دوبل كليك وكتفتح لي لا فاكتور. عندي الحق انني نمسح هاد البون هذا نخوي على لا فاكتور. عندي كذلك انني نزيد عليه دوطخ بي ال ويولي يتعاود الحساب بطبيعه الحال وكنفاليدي. مثلا شاري يعطيني دوطخ بون نزيدهم ولا نقص ولا هذا سولون داك لا فاكتور كي بغيتيها. اذا ومن بعد ملي كنسالي هاد الموديفيكاسيون ديالي نبدل لا دات ولا نبدل الكريون هاد لا فاكتور هادي الى اخره ونفاليدي. وهذا فيما يتعلق بشرح كيفاش ندير لا فاكتور في برنامج AWS. وشكرا على حسن المتابعة وإلى فيديو آخر.